كم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بألف خير. اليوم ان شاء الله بعد غياب رجعت لكم من المحل اللي كيجيب الاواني ديال الصين. كيف كتشوفوا هاد السوبيرات، المحل كيتواجد في كار جلاله البنات. كاينين هادو اللي بهذا الشكل وكاينين هادو البنات دايرين 210 درهم. هذا بلاطو من داخله ديال الملح. 210. دائما المحل كيتواجد في دار جميل. شوفوا لي البنات هاد الطرموسات، شوفوا كلهم ملبسين بالحجر، الثمن ديالهم 60 درهم. هذه طرموسه البنات، كاين هاد اللون وكاين هاد اللون. شوفوا دايرين 60 درهم. صراحة ال design ديالهم رائع. شوفوا لي هادو تا هما، هاد الكيسان دايرين دي 65 درهم، فيهم الالوان، كاين الاحمر، كاين ال rose الخضر، كاين الشيبي. 65 درهم. صراحة هاد الطرموسات اللي حمقوني، حمقني ال design ديالهم رائع زوين. شتو بحال هازه شي لا دروس. شوفوا هادو ديال القهوة البنات دايرين 90 درهم. نتوما 90 درهم. شو 90 درهم البنات. صراحة زوينين، تديري فيها القهوة وفي نفس الوقت كتشربي فيها بلا ما يحتاج تخويها لا في كاس لا والو. شوفوا لي هاد الفراقات ديال البنات، هادي دايرة 90 درهم، هادي الكبيرة. كاينين هادو اللي مدورين وكاينين هاد الشكل هذا، تحطي فيه حليوه اللي كانت تحطي فيه. هذا الثمن ديالو 165 درهم. هادي هاد 105، هادو 105 هذا، وهذا 90. شوفوا لي هاد les plats بالغلاقه ديالو نتوما، شفتوا الثمن ديالو 180، الثمن ديالو 180 درهم. نتوما شفتوا كي داير؟ هادو المريشات البنات، عرفتوا دوك المريشات اللي كنديرو فيهم الزهر. شوف كاينين هادو دايرين 65 درهم، فيهم الالوان والاشكال. هادو الصغار دايرين 33 درهم. هانتوما كاينين هادو اللي بيضين كاملين دايرين 60 درهم. كاينين هاد الصغيورين دايرين 28. وكاين هاد ال design اللي كبار دايرين 50 درهم. شوفوا ليا هادو البنات الجديد من الاواني اللي جابوا. هانتوما هادو ربعه ديال زليفات ولا ما نعرف. شوفوا ال design ديالهم دايرين 140 درهم بربعه. عندهم هادي ملي كتهز. 140 درهم. كاين هذا اللي فيه 6 البنات بال support ديالو، الثمن ديالو 200 درهم، 199. هادو 199، وهذا ديال 4 140 درهم، بحال هادوك الاخرين، غير هادوك شكل وهادو شكل. كاينين هادو دايرين 250 درهم فيه 6، حتى هما بال support ديالهم. هانتوما شوفوا بال support، مبغيتش نهز شي حاجة خاصها طيح تهرس ليا. صراحة جابوا فيهم الاشكال والانواع هاد المرة.